شارينا يا ودي، جد عليك الطرف هذاك شاريه، هذه طرف صنعه هذاك، طرف طبعه ولا طرف حنه، جاي يكذب علينا يقولنا هاني جبت لكم طرفه ب10. والله يا القفصي يا صاحبي ربي يهديك، الواحد يديه حلفت من تهبيط الياجور في الاخر تحشيه معاه هكا. والله يلعو صاحبي، العيب منا احنا صاحبي، عيب منا احنا صاحبي، علاش نطلعوا معاه احنا من نصلوا في الياجور، احنا ساكنين في الكريه صاحبي، وهو الزبي يبني في 5 تيقان وبيت سطح، طالعين صاحبي بالياجور، يجيبوا الياجور ويبنيوا ويطلعوا صاحبي، ديما طالعين يدي للسماء صاحبي. قالك يحب الصباح يشرب قهوته عمبو القفصي، يبدا حاطط ويوله وكرسي ساق على ساق ويبدا راكش يدي. قال لك عمبو القفصي يحب الصباح يركش يعمل قهوة في السطح، يبدا يبيبي للجماعة اللي في الطيارة: salut pilote، salut pilote، salut hôtesse de l'air، salut hôtesse de l'air. هكاك صاحبي، قال لك يبدا يحب ريكش يبدا يبيبي صاحبي لجماعة الطيار. يا رسول الله، اللهم لا حشد يا تشامير، القفشي يكشف والطحانه تحشب شاح. الزب شلو مع قبل رحلة ولا يحكي على الطحانة؟ لا يا صاحبي، لا ما عاش فيها يا صاحبي. خلينا نمشي يا صاحبي تحصارة انا، خلينا نمشي نبدل المال العصفورة ونجي تو نحكوا فيه الموضوع هذاك اللي مازال صاحبي. وين جيبي روحت انت شعبي، بقيت وين تمشي تبشول الجبي تقمر في بلاجتك الكلب العربي يجيب ورا شعبي بشول بر. عبارة قلنا السلام عليكم اصحابي وناسي وحبيبي ثمنا بالحملة، تقول لي ثوفية ثوان كيف توثقكم الكل. يا جبا اجا صاحبي، اجا صاحبي بنك بحذا ولد سميرة واعمل كميتين حنة صاحبي، خلي بدنك يحني من داخل صاحبي. باهي قال لك الحنة باهي، يعني كان جيت مشي باهي راه ما يعملوهاش للكبش الحن، باهي الحن. وينك يا جبا يا اخي، شبيك بتيت؟ يدي التاكسي اللي زيد فيه صاحبي في الثنية طاحت بيه panne الكرهبة رصات لي خويا، كملت تقريبا 10 كيلومتر على سقايا زبي، فخاذي عملوا ضبط من المسي تهريت الزب. يا جبا ركبت كاميرا صاحبي في مريولك ولا شنو هي الحكاية؟ باش تولي تشوف فينا بزايد هكاك بالعين هذيك ولا شنو هي حكاية؟ ليه سميرة ليه يا مريول سريتو من الفريب، عذبتني فيه فاصل العين هذيك يا اخي، يا اخي سريتو عجبتك انت؟ والله يا جبا باش نقول لك صح مش خايبة، فازة جديدة حلوة صح، عجبتني باش نكذب عليك عجبتني صح. يا سميرة يا اخي، يا اخي وينو العو؟ مش قلتولي العو معاكم؟ العو يا جبا قال لك مشي يبدل فرميل العصفورة، هاو التالي صاحبي يستريح هاو جي. يجيب العو العصفورة نتاعو ما تتعبث، ديما يبدلها في الماء يقطعهم له نهار طول هو يدور ويبثول، خامس برثولية كيفاش ينزم ديما يبثول في السيرة، برثولية كاسح. يا جبا صاحبي مريولك كاينو شعل بالضو تو ولا بال courant ولا فما حكاية صارت في مريولك تو؟ تيليه سميرة تيليه، حكاية فارغة، حكاية فارغة صاحبي. وكي جيتي انا وكي جيتي مرحباتي برنقاد بعضي برنقاد بعضي لا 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 برنقاد بعضي برنقاد بعضي. الزب يدي تو الحكاية هذه بالرسمي ولا كيف؟ يدي كيف يا صاحبي هذيا؟ يدي مستقبلي طاح بين ساقيا يرحم والدي. يا الولاد، يا الولاد في ساعة جرولي يا الولاد، يا الولاد راهي العصفورة نتاعي طاحت يا الولاد. يا العو اما عصفورة يا صاحبي تحكي عليها. يدي القفصي مستقبلي يا صاحبي، مستقبلي طاح يا القفص. يا العو اقسم بالله يا صاحبي ما فهمنا منك شيء يا ودي، شنو اللي طاح العصفورة ومستقبلك؟ يدي تحكي بالقجمي، يدي فسر لنا يا العو يرحم والديك. يا تصامير يا صاحبي، الراس صاحبي متاع بشولتي طاح. تو هذا موضوع يا العو بالله تحكي فيه. يدي قفصي صاحبي والله كيما نحكي لك، يدي قاعد مبشول صاحبي، عمل لك يا صاحبي الراس طاح في التراب. اجا قفصي شوف صح، خلينا نكذب عليك، اجا شوف. يا القفصي برا يا صاحبي شوف، برا برا معاه شوف، برا خليه يكشفوا عليك يا القفصي، برا برا ما راك حد صاحبي انطلق. يا زبي العو هذا الكل الراس متاعك. ودي قفصي صاحبي ماك تعرف صاحبي، احنا صاحبي اللي نوار هكاك صاحبي بشاشلنا. يا ولدي كيفاش طاح هذايا؟ شمطيحو؟ يدي نعرف عليه انا كيفاش طاح، اول مرة تصير لي قفصي هذيا الحكاية. اي لمو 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 في طرف كاغذ ولا في sachet ولا ما ولا كلم له ال remorquage يجي يهزه، ولا اتو نكلم لك شترابه تح يعمل لك زوز غرز ويرجع جو بيه. هزه برا هزه وامشي لشترابه تح. برصميمتك يا القفصي يا صاحبي بالله مدو انت يا صاحبي، اقسم بالله ظهري يوجع فيا يا صاحبي باش نطبس نهز برس الحنينه. هاتو هاتو ما عادش تعاودها حتى في قلبك. هيا العو هز طربوشك واقلب امشي لشترابه تحت ويعمل لك زوز غرز كيما قلت لك. القفشي شعبي برا شميتك طلعت الحكاية، فما منه شعبي الموضوع بالرشمي. يا شلومه قالك جاي بول يا اخي الراس نتاع بشولته طاح. جيبي ملا لا شعبي لو كيفاش باش يبشول العو جيبي من غير راش نتاع بشوله؟ سهلة ياسر يا شلومه، اتاو يبشول من تالي. يا كبير شعبي ديما ضامر الكبير، يدي جيت شعبي الكبير يبقى كبير. يدي الولاد كان تشوفوا الراس نتاع بشولته قد بشاشلنا نحلة الاربعة. من لو حيد يقطعهم له. يا القفصي صاحبي كي شفته انت يزي فيه البرك، ما حشناش باش نشوفوه احنا. مسكين العو الضب حسيتيله بتفدليك. ليه برذولية لازمني ما عادش نتكلم زملة. يا جباش بيك سيرح صاحبي، سمعنا صوتك يا ودي، وينك هالغيبة يا دي؟ قاعد معانا تقول ماكش قاعد معانا. يعني يا سمير يا صاحبي كالعادة كيما تعرفني مو في بالك بيا، مسيت عديت نهايرين غادي في دار عزيزي، عملت تلة وكذا واني زيت خويا برذولية خويا الحملة تكيف لعبة بنينة، برذولية بخر تكيفوا فيها زي الذب. يا جبا مزيان صاحبي عزيزك يكوي في العبيد ويعمل في الشعوذة. ليه يا سميرة؟ يا حسرة يا حسرة، تيب عليه ربي توا وراث معاث لا بخورات لا سحورات لا حسي هاكا ولا يصلي زعما يحثي فيه من الاخر. ما وقفش شعبي برجولية شعب، نعرفك شعبي تعطيني كل كلمة شاح، كان نحي الكعكوشة شعبي اللي عاملها في شعري هذايا ونعمل شعري شعبي كيما ولد شامير، زعما تواتيني؟ يا شلومة ماهيش باش تواتيك صاحبي، قول لي علاش؟ علاش يا شامير؟ على خاطر يا شلومة شعري متاع رجال مش متاع طحانة كيفك. انا سميرة برذولية صاحبي، صارك برذولية زبور نصورو بسيواتي، سلومة بسيواتيني انا بسيواتي اي حد. يا سميرة شعرك يا سميرة. يا القفصي شبيه شعري يا القفصي؟ اغزر تحت ساقيك يا سميرة، اغزر تحت ساقيك. شعري طاح يا القفصي، شعري طاح يا القفصي، يا رسول الله يا رسول الله، اش باش ندعي بيك يا شلوم؟ نكتلي شعري بعين، شعري هبط بين سقية يا شلومة. يا ناري عليك يا سمير، اش باش يقولوا عليك العباد؟ ولد سميرة الاقرع راس الدربوك. يا ناري عليك يا سميرة، يا ناري عليك يا سميرة صاحبي ما تخافش يدي، كيف يرغى صاحبي؟ يرزع هزو صاحبي ورزعه فوق راسك، يرزع يودي ذو بيه. يا جبا والله صاحبي حليل، تو نشد نرضعهولك، تو نوريك كيفاش يرضع. بالضبط كملت حسيتها الود سميرة في ثعره ودي ثنية هذه الحكاية يا خويا، وثنية حكاية العين والمريول متاع ذب، زعما نمشي نروح بس ما نكملش نزيد ندخلها في حيط برتولية، يزمني نقطع ولا يزمني نعمل موضوع بس ما يسكوش فيا. القفصي وسلومة قاعدين تفكروا في اللي انا نفكر فيه. اكا هو جا نهار اللي شلومة واللي يهز في دي على ود سمير. يا دي قوم ليك من بحذايا، مازلت قاعد انت؟ يا ناري عليك يا نعيمة، يا ناري عليك يا صاحبي، شعرك وبرستيجك وكاريرك الكل طاح في الماء يا صاحبي. يا القفصي برسم ميمتك الحلقة هذه من غير ما تعديها، عايش صاحبي برسم ميمتك لا تعديها. تو هذه لغة تحكي فيها يا سميرة؟ عندي جمعة نستنى فيك باش تجي تصور معانا، وانت سيادتك هاك في قليبيا، هاك في بنزرت، هاك في ايبيزا، هاك في راس لمبوت، هاك درشنية، هاي صوتك هرب، هاي ترمتك توجع، هاي نونتك ترف، توا تقول لي ما تعديهاش. يا ليتك يا ابن السميرة بقيت تتشخلع في رفرافي وتبحر أمام الحجرة، ويا ليتك بعثت القفص ينيك هو وفيديوهاته، وبقيت صاحبي تتفرهد وشائخ بالجيت سكيئي والبيدالوئي والجو حفالي، وقد صار في المسخ الآن ولا ينفع الندم بما لا تشتهيه السفن. أي سمير أي قوم أي امشي معايا للدار تنشوف لك شابو ولا نشوف لك فازة استر بيعك الصلع. ثم برسميمتك بس نسألك صاحبي، ال lunettes متاعك منين ثريتها؟ خاطر ال lunettes متاعي ترخفت، نحب ناخذ كعبة أخرى كيما هذيك كيما متاعك، ومن بريس كيف كيف متاعي ومتاعك، زيت واحدة كحلة واحدة بيض. جابا شعبي شريتها من سوق العشر، ريت شعبي أول نشاب يعرضك في سوق العشر على يدك اليمين ليه يا شعبي، الثاني شعبي على يدك اليمين ليه يا شعبي يبعثوا إليك، الثالث جيت تبعثوا إليك طول عرض شعبي، ريت الرابع اي ثومة ثبيه النصاب الرابع. النشاب الرابع شعبي تدور معاه على يدك اليسار وتبقى تمشي في تويل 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 ليه شعبي تلقى rond-point فوق القنطرة، ريت rond-point شعبي rond-point عاملينه فوق القنطرة فهمت، تلقى شعبي النشبة غاديك. زبورة برذولية ايه برذولية ثلومة من غير ما تكرس، بس ناخو كعبة في اللون متاعك بالضبط. جيبي جابا شعبي كشرت لونية تاعت شعبي تكشر، جيبي نكتة بعين جابا. عجب بديت نشم في ريحة خنن انا. دي ثم دخلني انا قالوا نكتب عين، دي تم من بيهم انت الحكاية هذوما نكتب عين ونكتب ثيق وبخثم. دي انت صاحبي ثيري لونات مزرحة ثاريها من سوق العصر، من عند اول نصاب يعرضك على يدك اليمين ليه، ثاني نصاب على يدك اليمين ليه، الثالث ابعث ونيك، الرابع تقعد تمشي معاه دور معاه اليسار، تقعد تمشي ديما طول ديما طول ديما طول ديما طول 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 ديما طول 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 طول، من بعد دور على اليسار تلقى قنطرة فوقها rond-point، وهو نصب في وسط قنطرة اللي فوق ال rond-point. نصاب مزرع خويا، مدخل ذبي انا فيه ذي. اي قوم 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 يا سميرة، انت نمشي نشوف لك تربوشة، وانت يا شلومة هيا تنشوف لك lunettes. قعدت كان نعاني فيكم. ليه يا شعبي قفشي؟ ليه يا شعبي؟ انا شعبي نلبس كان لوناتات نتاع شوق العاشر شعبي، من عند النشاب الاول يعرضك على يدك اليمين ليه، ثاني ليه شعبي، ثالث على اليسار، الرابع تطلع الدور على اليسار، تطلع تلقى رباع فيش تقدم تلقى نشاب شوق العاشر يمين يسار بوم بام. يروح نيك يا شلومة. هيا سميرة، لحظات صاحبي نشوف لك كاسكيت وهاني جايك. وين حطيتها انا الكاسكيت يا ربي؟ وين حطيتها؟ ريت يا جبا صاحبي، ريت القفصي قاعدين يبنيو في ناطحات سحاب، و même pas صاحبي ذبح لنا علوش، واغزرك البني واغزرك الهيلمان قريب يدي وصلوا صاحبي للسحاب، قالك تطلع للسطح تمس السحاب. ذي بثر الحثة ذي متاع التكسير ومتاع المرمى هذي كل في دار القفصي، اقسم بالله توا ركزتها. خناب نعمل طلة ولا بثولي عنا تيقان الفوق وركزة مالا في السطح وذب. ترى خلينا نمشي نعمل طلة خويا نشوف. شوف ريت سميرة الناس تكسب الذب ريت، وانت كسيبتك ترفس عر وتحسالك فيه. يا لو شكون معايا؟ معاك البسلاوي عزيز الزبة. اهلا بيك عم البشلاوي، لاباس؟ لا لاباس لاباس، juste حبيت نسألك على الزبة، امريكل معاكم زو باهي؟ ما فهمتكش يا عم البشلاوي. دي لا ما فما سي يا راجل، juste نحيت له التابعة، معناه اموره مريقلة معاكم زو باهي. ماني خفت لا يطلع ماهوش مقتنع، خاطر كي يبدا ماهوش مقتنع المريول اللي لابسه العين اللي فيها تولي كل حاجة تضربها بعين، اما هو كي طلع اموره مريقلة اموره مريقلة. هاي برا الناس توي. برا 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 برا، توا بديت نفهم في الحكاية. التكسيلي تحت بان، بشولة العو، lunettes شلومة، شعر ود سميرة، ايش مازال؟ مازلت انت يا القفصي، يلزمك فيسع توا تمشي تنحيله المريول. يزب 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 ملا دار صاحبي برزولية، دار كيما هذي ولا في الأحلام، مثيلو يبنيه وغزر زبي باظة ثم بسيكريهم بالديار ويدخلوا منهم برسعات. برزولية دار كيما هذي لازم اسانسير برزولية، عم بالقفصي تبقى طالع هابط يخو في الكراوات وهبي يضمو اسانسير سينو قلبه بس يسكت. برزولية خويا صح عليهم خويا، كرهبة البرة مطيسة في وسطها ود سميرة جديدة قرباعة زبي حمرا لونها بيبة على الاخر، زبي دار كيما هذي صاحبي برزولية ولا في الاحلام، هذي زبي حتى في الحلم ما تحلمش بزكمهم ديار هذوم. برا الله لا تربحك يا جبة، رزيتنا في الدار. يا القفصي صاحبي اجري صاحبي اجري، كرهبتك راهي تحرقت البر. يا القفصي اش فما يا اخي؟ ما تقوليش زلزال تركيا وصل لهنا. يا بابا فما حاجة أقوى من الزلزال. زبي ملا public زبي عندي، وملا هيلمان زبي، لا يعملوا لا سامات لا كومنتاريات لا partage، à part الكعبتين وكعبة زبي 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 زبي. برزولية اللي ما يعمل الزام صار خويا يصير له كيما صار للزماع. هيا برا الناس والولاد تنساو ساعات كالعادة. اللي عجبته الحلقة متاع اليوم خلينا كل like وزبي، واللي متعامل abonné يدخل يعمل abonné فيها لا ياسر خويا، برا نعم بوزينكم الناس الكل. زبي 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 حتى طاحت الدار زبي باقي تخرج في الدخان، فهمت الدخان من الدخان خرجته يا زبي زبي. دكتور اشتربتح يحط لك الراس تتجرح. برا يلعو normalement توا جوك به، الواحد عقاب عمره رصات له يلحم في البشاشل. يا شترباتح قول لي يا صاحبي جو بيه شد بلاصتو يدي مشيش نجي نبشون صاحبي يتيح لي في القصريه برا، حتى نبقى نلوج عليه في الزيقويات. انا ما تخافش يا العو، نكتلو 4 غرز، زوز على اليمين وزوز على اليسار، جوك مريقل. اما يا العو لازمك تنقص من الخرطة. يا كيف نقص من الخرطة؟ بين نجمش نعمل واحد على الاقل ساعة ساعة. تعمل واحد ما ننصحكش، ينجم يتيح لك الداخل وبرا عاد ابقى لحلح بها باش تخرجهولك.